ሰላም ኩብራ ተመልከትና አባላትን ገዚንፎ ለሙን ከምትልሙድ ወሰንት ዝኾኑ እዋናዊ ሓበሬታታት ሒዝናልኩም ቀሪብና ኣለና ና ሓበሬታና ዝድግፉ ዝተፈላለዩ ሓጸርቲ ቪድዮታት እውን ሒዝናልኩም መጺና ኣለና ፈላማይ ሓበሬታና ዝኾን ታደሰ ናይ ትግራይ ብኽነት እዩ ክብል ሓደ ላዕለዋይ ኣመራርሓ ሰራዊት ሓራ መሬት ገሊጹ ንምዃኑ እቲ ኣመራርሓ መን እዩ ከምኡ ክብል ዝደፍኦ ጉዳይ ከ እንታይ እዩ ኣብ ዝርዝር ክነስምዐኩም ኢና እቲ ካልእ ሓበሬታና ድማ ኢትዮጵያ ካብ አለቃሕቲ ትካላት ዝተለቃሕቶ ገንዘብ ክትምለስ ብዘይምኽኣላ አለቃሕቲ ትካላት ክሲ ክምስርቱ ወሲኖም ንምዃኑ ትሕዝቶ እቲ ልቓሕ እንታይ እዩ መንነት እቶም አለቃሕቲ ኸ እንመን እዮም እዚ እውን ኣብ ዝርዝር ክነስዕብ ኢና እቲ ሳልሳይ ሓበሬታና ድማ ኣብይ ኣሕመድ ኣብ ልዕሊ ጀጋን ሰማዕታት ንስዩም መስፍን ብቂም ተለዓዒሉ ስጉምቲ ክውሰድ ከም ዝኣዘዘ ተቓሊዑ መንቀሊ ቂም ኣብይ እንታይ እዩ ከመይ ከተታሒዞም بزرزر النريو حبريتاي كساب ودأت أمسانا كم تسألحو تسفانا زل علي حدشتي متغينكم دما نشانلنا سابسكرايب جوجل كم وانت عستاتنا نبكال ادنخبات صح لايك نشير مقبار اي تسنفو بتفلامي حبريتانا زرزر انت نجمر تحدثنا اي تقراي بخناتيو كبل حد العلوية مرار حسراوي تحرام مريت قليسو نمخان اتيا مرار حمانيو كم أكل زدفو قدايك انتايو كم تخبر تزارو العلواي أمرر حاصراوي تحرى مريت تقراي زغنة كورنيل برها برخي ويكعاود دراي ايو نسو خمزو ولدو ما جيزيو محدار تقراي كاندي جيزيو محدار تقراي زفرسة تهدس ايو نحنت عمت نمنقاس كبير كلت عمت زبالة شو ايو ناحو حت مسارح ايو انا اب تهدس تسفاي بلين لألاونتنا كيملس زت عناقف ايو بحافشا تحدث نتجراي بخناتيو عدل تجراي زرقاقز بمنع سيد أمبر ببعال تحدث أيكونن كبل ترير وقصة أبلع لي جنرال تحدث أم حلالي فولو اسكن تستزاروس كحبير ناس معايا كساعة هذي ناو سلطان كوزمز تحدث نحنت عمت كنقص خلت عمت زبالا شوي أفتاز نقصلا ساعات كساحة زون زتفالاليو تلوهاتاتن كسرحم زقبوهم مدواتن كفصم وعلعاتيو يمثلني مقاويت خلتشحي عسرت شوعاتن يمثلني عزعامتي يمثلني كسحازي أو تقراي بتعدسه من قصاصات محدران استفصموا ولا حنت يلا بغص علون تعدسه تقراي كعوتي إلى كم قلي أي تسفاي ولا أنت تمنوح علامون تايو نايتي علامة نايتي سلطان زنا وحاها منقستي هونتات كون يخيليز قوم هونتات كون يخيليسو حزم السزولو كمناتي تعدسان نتقراي بغنات مبر تعدسان نتقراي عوي وزيتيو عوي عغميو إلى أي قمقمن كساح زون تعدسا ببهاريو زتفالاليو عنقفاتات ناتفتره بسرون نايتت بي ألفية زويل حيلي منا قدمبر ناي هز تقراي دمسي خوينو دمسي هز تقراي نقدمي تقوليو هز تقراي كاو زلو آتيو زلا عزقتي آوتيو هز تقراي بسلام وزيو بسلام كملس زقبر صزتو وحس خونا العلاونتو زخبر هزوي زتفاناقلو نامربتهم كملاسو زقبر تلوخو عزو بغنعنا كقالسيو كمرحي لا اي قمتن كساحة زون زلو خنتات زي مالتي سلازي تسفاز تقراي تادسا عدل هز تقراي تادسا كخون ايخلن عدل هز كالي حبريتنا زخون دما إثيوبيا كابلك أحد تكالات تركوا حتى جنزب كتملس بزي مخالة عليك أحد تكالات خسي كمسرت وسينهم نمخان تعستو تي لقاح انتايو من التوم عليك احتق نمان يوم زبل دما
كم صعب نرأيه كم زفلت إثيوبيا مسألة عبيت بروجكتات كم بعل فابريكا شكور مدابريا شركة كم ملك حتى أكلات بوند كتجزء وسينا نرا بزمن إهادق مالتيو بزي دما توم ملك حتى تكالات نا إثيوبيا زنبرا ناس راح فاس أسماء زنبرا عبيت نريوم زنبرا إيكونوميا عبيت نريوم نا $1 بليون بوند خلق هو كيلو ميوم بزي دما توم تكالات كن سقيلو ميوم نعمت فابريكا شركة أو مغلا أو أوسا أو كومبوليشا أو كانت كبابتات إثيوبياون زون فابريكاتات تهانيسهم يوم دحرم هنا صوم دما دارجا فرقهم زبالو زخلو تكالات لرحمة كمل سقيلو ميوم بفلاين أوسا شركة ناي مغلا شركة ناي كومبوليشا شركة أعرفتي شعوان أمريكا خاعة زي أغواز بحال ناي نا أفريقيان كاب كرس نزرع خلو زنورا ناي نقد سرعة تأتاتيات للنورة أو بتعمل تتكمتي نيران زن نايجرك فابريكاتات بزي دما إثيوبيا نقحانا غفلت ساني حياة ده حرقن بتستفتر بوليتيكاوي تكوسات بتلي حد فابريكاتات كاب سرعة وتساق خونو قيلهم يوم أب أوروميا كاب زنورو ساني حدما بعويو الكوينات القاتمة مالتي كوينات مسقاتمة دما تناي مغلف ورد كاب سرح وصا خوينو ناي كومبليشا لخمون كاب سرح وصا خوينو تناي عواسا كن يسرح نيرو يخون دا أمر بمحدار بايدن منغس إثيوبيا أب لعلي تقراي بصفوصمو جونوسايد مخنيات اقد عسيعولو بس دما تناي نتسعى بنتسعى من الأخذ نبرة ناي أقوى سرعات أفريقيا تتحيز زنبرة إثيوبيا كابتي سرعات وصاق تكون كيلا مالتي بس دما أتي أواسا زنبرة فابريكاون نابكي سار خيد كيلو مالتي قدم كل تعمت إثيوبيا لقاح خفلتها هناك تكفل سلازي خالت لقاح كخفلة أبزي خلا هجرات وكعبي إيكونومياوي أتقاوع ديفولت زبهال أو تمديوا مالتي حزب تومالك أحتي إتي $1 بليون لقاح بزي مملاسو نمنقستين مخصص كيدي كم تجمروا بلومبرغ سبسي والله بزي دما لمنغس إثيوبيا أب أبيات فردي إنجليز كسي يأتوا كم زلوا أفليت أمرلو تم عليك أحتي أكلت قبل ما نسل منغس إثيوبيا حبيرنا نريد يخون مالتي مالت أبزح الساعات لقاح كم زي ملس فروتيو منغس إثيوبيا يو حافت تهليوون ندرون الناس وارن معدا جنبر نلقاحن دمعاتن كم زيو بزح كل سبب زفولتويو سلازي قبر مالسو ويجي هاون يخون ويقع بتخصي السلا ككاسسي مالتي كان حبريتنا دما أبي أحمد أبي العلي جيغان سومعتات النسي مسفل بيكيم تلعب سقوم تكوسد كم زعزر تقانعو من قال كيم علي انتاي كميكا تتحيزو بزرزر انريا حبريتاي أب زمن إهادك سلطان انتشيوم حدا تشيوام حدا زشيوام سب سلطان كشيوم كله ويكع كجمجم كله بكوميتي ينيرو كم زحزي بأبي أحمد راح أيصدقون نيرو كوميتي نيرم سلسلة كوميتي نافشمتي قروة سب بقعة ريوم اندحر زي قون كع كاشمتي وردوه مالتي بزي قد أم دما النسيوم عبالات سرح فصامي إهادك يوم نيرو اتم كوميتي مزوز دما كاب سرح فصامي بزي دما امباسادر سيوم مسفن ايتو تغدالاي بايصاهيه تغدالاي اسملاش ولد سلاسي سلستيوم اب حدا كوميتي نيروم توبايل اب حدا كوميتي نيروم اتي كوميتي سخ عندا يزري نا سرح فصاصما اب تحتي ساينس تكنولوجي زلو تكالات سرح فصاصما يري مالتي بزي غيزه دما ابي احمد ناي مينستر تكنولوجي ناي مينستر ساينس تكنولوجي ميستر مت تاهي ونيو تشيب نيرو مالتي بزي دما ان امباسادر سيوم مسفن كغمغمو نابت بيرو يخدو مالتي حدا معلتي نابت بيرو اب زخدلو ساعات دما نايتي بيرو سرح فصاصما كغمغمو اب زجمرلو بزرو نجر عقبات ينورون توايلو كم زخول دما ابي احمد يحتو وانتايو اب كنت سرعت تزرقحس قلم بلጭلጭ نابزيخا زبل حتى يحتو مالتي بزي دما حقوسات كيكونو كابتي
ቢሮ ይምለሱ ማለት እዩ ኣብ መወዳእታ ድማ ናይ ሃይለማርያም ደሳለኝ ዝርአዮ ስራሕ ኣፈጻጽማ ትሑት ስለ ዝኾነ ኣባርሮ ይብልዎ በዚ ድማ በቲ ኣብ 2013 ዘጋጠመ ጽንተታዊ ኩናት ክጎዩ ዘይኽእሉ ሽማግለታት ብፍላይ ተጋዳላይ ኣስመላሽ ወልደስላሴ ዓይነ ስውር ምዃኑ ተወሲኽዎ ኣብ ኢድ ጸላኢ ይወድቁ ድሕሪ እዚ ካብቶም ወታደራት ኢትዮጵያ ሒዝናዮም ኢሎም ናብ ኣብዪ ይድውሉ ቂም ዝቋፀረ ኣብዪ ኣሕመድ ኣብኡ ወድእዎም ዝብል ትእዛዝ ከም ዝሃበ ኣብቲ እዋን ሓላፊ ቢሮ ልምዓትን ኮንስትራክሽንን ክልል ኦሮምያ ዝነበረ ዶክተር ሚልኬሳ ሚደጋ ምስ ርእዮት ዩቲዩብ ቻናል ኣብ ዝነበሮ ጻኒዒት ኣጋሊጹ እቶም ዕድመ ልክዖም ነታ ዓዲ ውዕለታ ዝወዓል ክቡራት ኣያታትና ብሕማቕ ኣጋጣሚ ብጸላእቲ ሞት ተፈሪድሎ ብተወሳኺ ድማ እቲ መገረም ዝገብሮ ጉዳይ ድማ ኢትዮጵያ ነበር ወፃኢ ጉዳያን ዓይነ ስውር ዝነበረ መገልገሊያን ብምርሻን ኣብ ዓለም ፈላመይቲ ሃገር ከይኮነት ኣይትቐር የሚገመግሙ ባለስልጣናት ነበሩ የስራ አስፈጻሚ አካል ሆኖ እንደ አጋጣሚ ሆኖ አባይ ፀሐዬ አስመላሽ ወልደ ስላሴ እና ስዩም መስፍን ናቸው ይህንን ግምገማ የሚፈጽሙት ማይ ጋድ ሶስቱም ማለት በትግራይ ጦርነት ኦልሞስት በአንድ አካባቢ የተገደሉ ሰዎች ናቸው ትክክል እንግዲህ እነኚህ ሰዎች በአሰራሩ መሰረት የሱ የአብይን ሚኒስቴር መስሪያ ቤት ሳይንስና ቴክኖሎጂ ሄደው አዩና አብይም ኑና እዩልኝ በቃ ምናምን ብሎ ዘራፍ ብሎ ከገመገሙ በኋላ ምንድነው የገነባው ስርዓት አለ ወይ በችፑድ በጣም አሳምረሃል ቀለም ምናምን ጥሩ ነው አሁን አስመላሽ አይነ ስውራን ስለሆነ በእጅ አይቶ ጨብጦ ምናምን አይቶ እንደዚህ ነካ ነካ አድርጎ ምንድነው ችፑድ እኮ ነው ብሎ ጠይቋል ሰዎች እዛ የነበሩ ሰዎች ናቸው የሚነግሩ እና ከዚህ ይልቅ የሆነ ስርዓት መገንባት አለበት የሆነ ቀለም መቀባትና እንደዚህ ማድረጉ ጥሩ ነው ነገር ግን እንደዚህ መምራት አልቻልክም ብሎ ገመገሙ መጨረሻ ላይ እንዳውም መጨረሻ ላይ እሱ የሆነ ውሸት ብዙ ውሸት ዋሸና አይ ይሄ ሰውዬ ወረዳም መምራት አይችልም ብሎ ለኃይለማርያም ሬኮሜንዴሽን ሰጥቶ ሄዱ ከዛ ኃይለማርያም አሰናበተው ማለት ነው እንዴ እኔ እስካለኝ መረጃ ሶስቱ ሰዎች የተያዙት ከቤት ውስጥ ነው ሶስቱም ሰዎች የያዙት ሰዎች ደግሞ አሳውቆ ለከፍተኛ የጦር አመራሮች አሳውቆ እስከ አብይ ድረስ ደርሰው እስከ አብይ ድረስ ይዘነዋል ስዩም መስፍንን ይዘነዋል አባይ ፀሐዬን ቁጥጥር ስር አውለናል አስመላሽንም ጭምር በእጃችን ናቸው ብለው እስከ አብይ አህመድ ድረስ ሪፖርት ተደርጎ እዛው ጨርሱ ነው ያላቸው ግደሏቸው ነው ያለው አብይ አዎ ክሳብ መወዳእታ ምሳና ስለ ዝጸናሕኩም ኣዚና ነመስግን ብትሕዝቶታትና እንተዓጊብኩም ድማ ላይክን ሼርን ግበሩ ክንብለኩም ንደሊ ከምኡ ድማ ሓደሽቲ ዝኾንኩም ድማ ሳብስክራይብ ምግባር ኣይትረሱ ሰሰብናዩ ንዓኹም